السلام عليكم. بالنسبة لبيرتا، الفيديو مالها الجديد تقول كلبوا بيا بالفيس على مود صديقي الاسمر ومو صاحبي، واني اسجل اغاني ويا صديقاتي وننزلها للعلم. ايش قد لوقية عاد تقول اني اغني، يعني من صوتك انت قبر حتى قبر. المهم سالفة الجقار ليش ما ذكرتيها؟ هم عفوينا منها. وبالنسبة تقولين خاطر الله ما تخافون الله، زين سؤال، انت لما نشرتي صورك بالكيك هيجي ومصلخة وهاي ما خفتي من الله؟ يعني البيت من جام ليش يمر حجار على العالم؟ مع عين الصلفة شلون تطلع بعد؟ راح أجاوبك عليهم وحدة وحدة. أولا، أني أخاف من الله لأن أني ما شرت غيبة أحد أني ما أعرفه وحكمت عليه. وثانيا، الأسمر اللي تحكي عليه زميل دراسة، وأعتقد بالعراق بالكليات والمعاهد كلكم تحجون ويا زميلاتكم وزملائكم. وثالثا، أنا مسيحية، شتريدني ألبس يعني جبة؟ وبالنسبة للدخان، فثلاث أرباع نسوان العراق تدخن، فخف علينا يا ملاك. وبالنسبة لصوتي، أنا ما أخذت رأيك بيه، أنا مقتنعة بنفسي، أنت شكو؟